السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم معنا اليوم قناة شيبة ياسين. اليوم جيناكم في واحد الخرجة رائعة. اليوم جينا نصور لكم بعض اللقطات من مدينة طنجة، بالضبط مرقالة. اجوا معنا اخوتي تشوفوا معنا الصيد البحري اللي كاين هنايا، الصيادة. اجواء رائعة هنايا وممتعة، مساء ممتع للغاية. خليكم معايا باش نكتشفوا الشاطئ مرقالة. الشاطئ هذا اللي كتشوفوا معنا غندخلوا له، غندخلوا داخل تما كاين شي ديال الناس كيصطادوا حوت وهذيك. شوفوا اجوا معنا باش نكتشفوا الاجواء اللي كاين هنايا في هذه المنطقة هذه. بعد قليل غنتحركوا. هنا كاين الرياض صغير كيلعبوا فيه العيال كما كتشوفوا معنا خوتي. دابا نهبطوا من الشاطئ. أجواء مسائية بامتياز هنايا رائعة جدا، مكان سياحي. كما كتشوفوا معنا خوتي، هذا راه الواد هنايا اللي كيخرج. وهاد المنطقة هذه اللي كتشوفوا معنا اللي قربناها لكم هي اللي غندخلوا منها إن شاء الله. كما كتشوفوا معنا الجو مبرد للغاية، والناس مازال هنا لأن هذا بلاصة ما كتخواش، عامرة شتا وصيف. هانتوما خوتي هنايا هادي الطريق ديالنا اللي غندخلو منها. شوفوا البحر كيفاش عامل، الناس اللي كيصطادوا داخل. خليكم معنا خوتي، حنايا ماشيين ان شاء الله. نصوروا لكم لقطة بلقطة منها. هانتوما الشارع كيفاش عامل اخوتي ديال المرقال. مناظر رائعة. دابا نتوكلوا على الله ونزيدو ندخلو للداخل. هانتوما اخوتي هادي واحد الصياد قريب كان تما، جوج صيادة هنايا، ولكن الصيادة اللي كتار كاينين هما اللي نداخل. مكان معتزل عن الناس كاين داخل، الناس قلال اللي كيدخلو تما، ولكن أجواء رائعة. هانتوما كما كتشوفو معنا الجمالية ديال الحجر، وهناك ممنوع السباحة نهائيا اخوتي. من هنا نطلعو تنصفيو الاتجاه ديال الناس فين كيصطادو. اللي كيفرغ البحر كيعطي واحد الجمالية زوينة هنا. ما تنساوش اخوتي، الا عجبكم الفيديو، عجبكم التصوير، تعملوا لنا واحد ال j'aime وتشتركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا راه حنا داخلين شوية بشوية باش تشوفوا بلايص اللي خليناهم بعادين ما يدخلنا. هذيك البلاصة كاين منار، هادي الطريفة اللي بغلطنا كما كتشوفوا اخوتي. هنايا العقبة شوية، ولكن أجواء رائعة اخوتي، ما تسخاش ترجع من هاد البلاصة هادي، خصوصا في الصيف كتكون ما عندي ما نقول لكم اخوتي، كتكون طرطقة بعباد الله هنايا عامرة. خليكم معنا اخوتي تتشوفوا الاجواء ديال الصيد كيفاش عامل من داخل. بعض الصيادة كاينين هنايا كيصطادو، مازال داخل عاد. حنايا نقربو لهم شوية بشوية. انا زعما اخوتي هاد البلاصة راه كنرتاح فيها بزاف، كنجي ليها تقريبا كل اسبوع. بغيت نشاركها معكم اليوم. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا معنا الصنارات كاينين تما، الناس كيصطادوا. هذا البحر هذا راه كيوصل حتى الرميلات اشقار. كما كتشوفوا معنا اجواء ديال الغروب رائعة اخوتي. السماطي واحد اللون رائع. كما كتشوفوا معنا اخوتي هنايا كاين صيادة كتار، هنايا ندخلو من عندهم شوية بشوية. ندخلو نصورو لكم هنايا واحد اللقطة وغادي نرجعو ندخلو للجهة أخرى اللي فيها صيادة بزاف. كما كتشوفوا معنا خوتي أجواء رائعة جدا. حتى الجبال عاطي واحد المنظر عندي ما نقول لكم اخوتي. يلا اخوتي بينا نمشيو لعند صيادة اخرين اللي كاينين هنا. أغلبية كيجيو من هاد البلاصة هادي. هانتوما اخوتي شوفوا معنا كيف عاملة الأجواء هنا. هانتوما كما كتشوفوا معنا أجواء مسائية رائعة بامتياز. هنايا كاين بعض البحيرات ديال الماء ديال الأسماك اللي كيجبدو كيهرق ليهم الماء هنا. مناظر رائعة اخوتي كاينة كما كتشوفو معنا. شوفوا معنا هذا المكان هذا. أجواء رائعة أخوتي. وهنا يا خوتي نكونو قربنا من نهاية الفيديو، نخليكم مع واحد اللقطة موسيقية قصيرة وبها نختم الفيديو ديالنا. إن شاء الله إلى فيديو آخر إن شاء الله، خليكم معنا وما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وإلى اللقاء.